We Love Radio. For more information, visit weloveradio.ae. دبي، جزيرة العالم، الفيلا العائمة. طبعا هاي غرفة واحدة سعرها تقريبا يصير 2.5 مليون دولار. هذا جاكوزي ما مليان مي. هاي تحت طبعا ثلاث طوابق، هي طابق سطح ووسط وجوه. أنا بالجزيرة اللي يكون بيها هو أكيد أوصلكم الصوت، يعني أحاول جهدي الإمكان أوصل لكم الصوت. راح أنزل جوه. هذا برج العرب. من تشتروا هالفيلا يطلقون هذا اليخت صغير وياها. لا، ما في شيء. يعني لا هذا الشيء هواي ناس ما يحبونه. هذا المطبخ طبعا، مايكروويف، هاي الثلاجة، طبعا مؤثثة كاملة. هذا طباخ، هذا ميز الطعام، وهاي الصالة، صالة صغيرة. هاي طلعت برد اشوفكم. لا تقولوا لي ما حلو وما سمعنا وما وضحت لنا. شلون هو صار كلش قوي، قوي هوي، هو قوي. هلا ادخل جوا. طبعا هذا غرفة واحدة جوا، بس الغرفة فد شي خيالي، كلها زجاج، جوا مباشرة بالبحر. بس ما اتصور راح اقدر انقل لكم الصورة لانه ارسال ماكو جوا، ارسال ما راح يوصل، انا متأكد، واخاف الفيلم راح يروح. هذا الحمام، التواليت، هذا الشوار، هاي من هنا يطلع البحر. هذا الباب، هذا اليخت برا واقف ينتظر. هاي مرجوحة صغيرة. أنا بودي أصور لكم جوا بس ما راح أعرف شلون راح أصور لكم الغرف الجوا. طبعا مباشرة تصير على البحر جوا، بس أنا متأكد راح ينقطع الإرسال. أتمنى أقدر أوصل لكم الصورة، ادعوا من الله أقدر أوصل لكم الصورة. راح أحاول حتى لو من هنا من بعيد. هاي غرفة النوم. بس هسه هو ما يشوف هسه. هذا حمام الجوة، هذا الشاور، بانيو، العفو بانيو.